كتعاني من الكحة أو السعال الحاد، الحمى الشديدة أو العطس. وصفة اللي كتطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وصفة مجربة 100% لمدة 3 أيام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل. ما تحتاجوش نهائيا تشربوا أي دواء أو لا تشريوه من الصيدليات. هناو نهائيا من هذه الناحية، وصفة بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإذا عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي، إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد السيرو وتفكريني. إلا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، دوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي شافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. على بركه الله غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا الفيديو ديال اليوم، كيف ما كتشوفوا المكون اللي غادي نستعمل فيه اللي هو البابونج. فالبابونج كيف ما كنعرفوا فهو غني عن التعريف. البابونج اولا كيف ما كنقولوا له زهره البابونج. الناس اللي عندهم هكا اسماء اخرى اللي كيقولوا البابونج اولا في الدول العربيه، فيمكن لهم عفوا يمكن لهم يخليوا ليا هكا الاسماء ديالو في التعليق باش هكا كل شيء يستافد يتعرف على الاسم ديالو في الدول العربيه. بالنسبه للناس اللي ما غاديش يعرفوا الاسم ديالو اللي هو البابونج، كيف ما كنعرفوا هنايا البابونج فهو رائع للكحة أو للسعال. وحنايا كيف ما كتعرفوا أننا مقبلين على فصل الشتاء، فهاد البابونج هذا غندي نتخلصوا من خلاله من الكحة أو السعال في التنفس وارتفاع درجة الحرارة أيضا. وهاد الوصفة هذه حتى الناس اللي كيجيهم العطس بزاف، والناس اللي كيضرهم الحلق ديالهم أولا الرأس ديالهم أولا الجسم ديالهم كامل، الناس اللي كتجيهم دوخة، فهو مشروب رائع. النتيجه ديالو خياليه. الناس اللي كيعانيو كما قلت لكم من المشاكل اللي ذكرت في اول الفيديو اولا في مقدمه الفيديو، فمن خلال هذا المكون هذا اللي هو البابونج اللي هو مكون رائع، مكون سحري اللي غادي نتخلصوا كما قلت لكم من خلاله من جميع المشاكل اللي كنلقاوها في هذا الفصل هذا. فدابا مباشره غادي ندوز وغادي ندير معكم الوصفه. معايا خديت واحد الكاسرونه وغادي ناخذ واحد الكميه من البابونج، تكون تقريبا ملعقه كبيره. هاد الملعقه هذه ضروري ما نغسلوا البابونج جيدا حيت فيه التراب، يعني كيكون فيه الغبار والتراب وكيكون فيه حتى واحد الحشرات اللي ما كنقدروش نشوفوهم، يعني غادي نغسلوه جيدا ونرجع معكم. انا كما كتلاحظوا انا غسلت البابونج ديالي جيدا، غادي نوضعه في الكاسرونه كيف ما كتلاحظوا، وغادي ندوز وغادي ناخذ واحد المكون اللي هو السحري في هذه الوصفه اللي غادي نستعملو معكم كيف ما كتلاحظوا اللي هو القرنفل اولا المسمار. فغادي نوضع من القرنفل اولا المسمار واحد 3 حبات كيف ما كتلاحظوا. الناس اللي ما عندهمش القرنفل اولا المسمار على هذا الشكل هذا اللي عندهم مدقوق اولا مطحون، فيمكن له يستعملوا في اخر الفيديو. انا غادي نقول لكم الطريقه كيفاش تستعملوه، ما تستعملوش وهو مدقوق اولا مطحون في هذه المرحله هذه، حتى الا كان عندكم على هذا الشكل هذا ووضعوه في هذه المرحله الاولى. وغادي ندوز ايضا وغادي نوضع معكم القرفه اولا الدارسين. القرفه اولا الدارسين فهو غني عن تعريف اولا فهي غنيه عن تعريف عفوا. وهنا بالنسبه للناس ايضا اللي عندهم القرفه اولا الدارسين هكا اعواد اولا ما مدقوقه ما مطحونه، فيستعملها في هذه الوصفه. غادي ندير منها واحد الكميه ايضا. واذا كانت عندكم مدقوقه عفوا اولا مطحونه فاستعملوها كيف ما غادي نوريكم في اخر الفيديو. وغير تبعوا معايا الفيديو، والطريقه اللي هي جد سهله بمكونات بسيطه، مكونات اقتصاديه جدا، وغادي تحصلوا من خلالها على واحد النتيجه رائعه. الناس اللي كيعانيو
من هاد المشاكل ديال الربو اولا السعال اولا المشاكل اللي كتكون يعني كتاثر على الجهاز التنفسي. هنا كيف ما كتلاحظوا من بعد ما وضعت المكونات ديالي في هاد الكاسرونه هذه، فغادي نوضع دابا مباشره الكاس ممتلئ من الماء على هاد الشكل هذا، وغادي نديرو فوق نار متوسطه، ما تكونش مهيله وفي نفس الوقت ما تكونش مجهده. دابا غادي نخليه على عافيه كيف ما قلت لكم متوسطه، وغادي نغطي عليه باش ما يمشيولناش المنافع ديالو اولا المزايا ديالو في البخار اولا زيوت الطياره في البخار. ورجع معكم المرحله هذه غادي ناخذوا الحامض اولا الليمون. هنا عندي حامض اصفر اولا ليمون اصفر وليمون اخضر. بالنسبه لهذه المرحله هذه الا توفر عندكم اي حامض ناي فيمكن لكم ديروه. انا غادي نستعمل هذا الحامض هذا الاخضر، فعنده واحد القوه وواحد الجهد زوين اللي من خلاله كي نحصلوا على واحد النتيجه اللي هي سريعه بزاف. فهذا الحامض الاصفر اولا الاخضر عفوا فهو عنده واحد النتيجه خياليه وكيعطينا واحد القوه في الوصفه. وحتى هذا الحامض الاصفر غير انا كيف ما قلت لكم كنفضل الحامض الاخضر اولا الليمون الاخضر. هنا غادي ناخذ واحد النصف وغادي نزولوا القلب ديال هذا الليمون اولا الحامض على هذا الشكل هذا. يعني القلب كامل غادي نزولوه جيدا. فهاد الوصفه ايضا كتحيد لنا حتى السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لنا الجسم ديالنا من السموم كيف ما كتلاحظوا. فكنحصلوا على لب ديال الحامض اولا الليمون مباشره. من بعد ما غلى ليا الخليط ديالي فغادي نصفيه، غادي نوضعو على هاد الحامض اولا الليمون على هاد الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. وكيف ما سبق ليا وقلت لكم فهاد المكونات هادو الا كانوا عندكم مطحونين فيمكن لكم انكم تستعملوهم مطحونين. تاخذوا تقريبا واحد راس ملعقه ديال القرنفل اولا المسمار، وتاخذوا ايضا راس ملعقه ديال القرفه اولا الدارسين وتضيفوها في هذه المرحله الاخيره. يعني تاخذوهم وتضيفوا منهم واحد راس ملعقه وتخلطوا جيدا على هذا الشكل هذا ملي تضيفوهم كاخر مرحله. اذا كانوا عندكم هكا كيف ما قلت لكم كيف ما انا عندنا هكا مكونات اللي ما مطحونه ما مدقوقه فضفتها في الاول باش كتطلق لينا المزايا ديالها وكتعطينا نتيجه احسن. حيت الا جيت وضفتها هكا قطع فوق هذا الماء هذا اولا هذا المحلول عفوا فما غادي تعطينا حتى شي نتيجه، بالعكس. فكل ما استعملناها هكا يعني مطحونه في هذه المكونات فكتعطينا نتيجه من احسن اننا نضيفوها في مع الخليط وهو كيطبخ لينا. هذه هي الوصفه كيف ما كتلاحظوا، وصفه سهله طبيعيه 100%، نتيجتها رائعه مباشره. وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كيف ما كنقول لكم دائما، حيت المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق. وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم وغادي تبقاو مغطيين.
فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل. بطبيعه الحال هاد الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل، كنشربوها وكنتغطاو ندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي، هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع.